البنات، السلام عليكم البنات. ولا يحلو الكلام إلا بالصلاة والسلام على خير الأنام. البنات، واش راكم؟ ça va؟ الحمد لله. ولا يحلو الكلام إلا بالصلاة والسلام على خير الأنام. البنات، عيطت لكم وقلت لكم كما البارح ان شاء الله درت هذا la vidéo باش ندعيو للطفل ريان المغربي، ان شاء الله اللي راهو حاصل في البير. ان شاء الله ربي يعتق هذا الروح، وان شاء الله هذا الناس اللي راهم متعاونين ان شاء الله ربي يحفظهم ويوفقهم ويعينهم ويعاونهم. البنات، ça fait plaisir de vous expliquer par rapport على واش صرا على le petit Ryan. Voilà, voilà, voilà. راني نتمنى لكم السعادة ونتمنى السعادة لهذا الطفل ويخرج بخير وعلى خير وعلى بركة الله إن شاء الله بإذن الله. البنات، ما بقى لي إلا نقول لكم ما تنسوش الدعاء الدعاء الدعاء. ربي يحفظكم وربي يستركم، وإن شاء الله نتلاقاو في الأيام القادمة مع des nouvelles recettes إن شاء الله تاع الماكلة إن شاء الله بإذن الله. Bisous البنات، السلام عليكم.